السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأصدقائي الأعزاء متابعين قناة أرابيك سكتش أب. النهاردة في أرابيك سكتش أب بنتكلم طبعا عن دروس مالناش دعوة بدروس التصميم مثلا. دي دروس مثلا بكل لوحدها، بنتكلم فيها مثلا عن شوية حاجات، أدوات، أي حاجة بنطبق عليها. فالنهاردة بنتكلم عن أداة الزوم، وهي بالظبط أداة الزوم لو بنتكلم عليها فهي موجودة في المربع الأربعة دول كده بالظبط. بلعب في الحركة بتاعة الواجهة، في بالظبط كده أقفل كده الواجهة بتاعتي، مش عايز منها أي حاجة. نيجي كده نتحرك، بدوس حرف الزد او من هنا الزوم، واقدر من خلالها اعمل زوم اوت زوم يعني اي كده بالظبط، اقرب وابعد. طب دلوقتي انا بعمل زوم وحاسس ان الشكل معايا طبيعي، يعني ده لو شكل 4 متر فانا حاسس انه طبيعي معايا. تمام. بحيث لو وقفت كده، تمام، هقول لكم حاجه احسن حلوه عشان تعرفوا اكتر اللي انا اقول لكم عليه. تمام. جيت مثلا وقفت هنا كده، ورحت مدي لحد هنا كده. تمام، وعايز ادخل جوه هنا. تمام، ودخلت مثلا جوه هنا. لحظه، طبعا احنا عارفين. حلو، دخلت الاوضه هنا كده، وعمال ارجع اعمل زاويه زوم، ارجع ورا سنه فبتخبط في الحيطه. وعايز اجيب بالظبط المشهد بتاعي جوه من الداخل. طب اعمل ايه بالظبط؟ لو جيت عملت كده زوم وارجع سنه كده، ايه اللي هيحصل بالظبط؟ هيدخل في قلب الحيطه. فبلاقي هنا حاجه اسمها فيت اوف فيو، هنا بالظبط درجه الرؤيه بتاعتك، العدسه اللي انت بتصور بيها. انا يعتبر في قلب سكتش اب واقف كده وماسك عدسه التليفون معايا وبصور في الجزء ده. فلو خليتني مثلا 70، دوست كده 70 على طول، دوست انتر، ايه اللي حصل معايا؟ عمل لي زي الزوم اوت في الحته اللي انا واقف فيها لورا بالظبط. ده بالظبط من خلاله اقدر مثلا اشوف كل حاجه. بالظبط كده بخليها مثلا 60. انا عامه بلعب لو حقيقيه من 35 مثلا، افضل بقى لو عندي مشهد كبير وكل حاجه بلعب لحد ال 70. اكتر من 70 ممكن المشهد بتاعي احس ان هو مش حقيقي. بص كده، تحس انه في استطاله قويه جدا، مش واضحه للعين، او رؤيتها مش حلوه. تمام. فنخليها بالظبط كده، نجرب ال 70 ونقف مكاننا كده وخلاص. نعمل اللي احنا عايزينه. لو جينا خدنا 35، قرب قوي، مش شايف مثلا الحاجات اللي ورا هنا، فبضطر اخليها 70 عشان لو انا حاطط الدولاب في الجزء ده يبان معايا الدولاب. دي كده كان الزوم اوت والزوم ان. نيجي نبص على حاجه تانية معانا، وهي بالظبط زوم اوت زوم ان. طبعا نخلي دي 35 عشان نحس انها حقيقيه، وده الشكل الاصلي معاها. في حاجه اسمها زوم ويندو، بالظبط زوم ويندو كده. انا عندي حاجات كتير عايز اعمل زوم على حاجه معينه، فادوس كده بالظبط هيعمل لي الزوم عليها. ودي بتنفعني لما اكون عامل مشروع كبير وعايز اوصل لحته معينه. مشروع كبير اهوت، اروح عامل زوم واجي اقول له في الحته دي كده بالظبط، عمل لي واقدر اعدل فيها. عندي حاجه اسمها الزوم اكستند، وهو بالظبط هنا بيعمل لي الزوم على الشاشه دي كلها، على الحاجات اللي موجوده في الاوبجكت في الشاشه. فلو جيت مثلا عملت اوبجكت هنا، وعملت اوبجكت هنا، وعملت اوبجكت هنا، فهل لما اجي اعمل زوم تاني هيجي لي بس على الرؤيه على الشكل ده زي كده؟ لا. طب ليه؟ لان انا رسمت حاجات في قلب الفيو بورت بتاعي، فهو هيضطر انه يعمل لي زوم على كل حاجه موجوده. فنعمل كده زوم، هنلاقي عمل لي زوم، ظهر لي فيه الجزء الاولاني والجزء الثاني والجزء الثالث والجزء الرابع معايا. تمام. في حاجه عندي هنا اسمها اللي انا بالظبط بعمل رجوع واحده واحده على الثانيه. زي ما احنا كده جينا هنا اتلعبكنا في المشروع، وجيت دخلت هنا كده ولقيت نفسي كده ادخل، خبطت في قلب الحيطه، مش عارف مثلا ارجع تاني او اتلخبطت، فبضطر ان انا اعمل واحده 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 كده لحد ما يرجعني لحد ورا. كده يكون خلصنا حلقه النهارده، حلقه بالظبط عن الزوم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.